السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نديرو أول فيديو بالنسبة للشابتر الأولى، شابتر لو كورون ألتيرناتيف إي سينوسويدا. ألوغ الشابتر اللي فايت شفنا لو كورون كونتيني، شفنا لا فوا دو ماي، لا فوا دو نو، تيوريم دي ديفنين إكسيتيرا. شفنا تقريبا 23 فيديو خاصنا نكونو ضابطينهم لأن هذا هو لا باز ديال الإلكترونيك. دونك غادي نشوفو الشابتر الثانية لو كورون التيرناتيف اي سينوسويدا. سي بيان. الوغ اول حاجه خاصنا نعرفو نقراو اكزاكتومون لو كورون التيرناتيف. سي كوا سا كورون التيرناتيف؟ لو كورون التيرناتيف خاصنا نعرفوه باش اننا نعرفوه مزيان. خاصنا نشوفو الفرق ما بين لا كورون التيرناتيف ولا كورون كونتيني اللي كنا كندرسو. سي بيان. لا كورون كونتيني كاملين كنعرفو انه كيكون كونستونت دو لاطون. صافي دونك صافي الا جينا نشوفو هنايا الرسم ديالو كيكون بهذا الشكل هذا، كيكون كونستونت بالنسبه للزمن. سي بيان. بالنسبه لو كورون التيرناتيف كيكون فاريابل على الفرق الاول. الوغ هذا كيكون كونستون بالنسبه للوطون، وهذا كيكون فاريابل. يعني الا جينا كنسميتو بحال هكا اكزاكتومون تقريبا بحال هكا. الوغ كما كنشوفوا انه كيكون فاريابل، مره بلوس مره كيشد بلوس مره موان بلوس موان بزاف ديال التقليد. سي بيان. هذا اول حاجه. اول حاجه الفرق بيناتهم ان هذا كيكون كونستون وهذا كيكون فاريابل. سي بيان. الفرق الثاني وهو انه هذا كما قلنا الفرق الاول كيكون هذا ستابل ولا كونستونت اكسيتيرا بحال ستابل، وهذا كيكون فاريابل. بالنسبه الفرق الثاني ان هذا كما كنشوفوا انه كيكون بيريوديك. شكون هو بيريوديك؟ فونكسيون بيريوديك. هادشي راه درسناه في الرياضيات. لا فونكسيون بيريوديك اف دو اكس هي اللي كتكتب على شكل اف دو اكس كتساوي لنا اف دو اكس بلس واحد البيريود تي. سي بيان. الوغ الا هاد اكس هادي زدنا لها واحد البيريود تي عطاتنا اف دو اكس كتسمى بيريوديك، يعني انه في واحد الفتره زمنيه كتعاود. الوغ الا جينا هنايا، الا جينا هاد الفتره من هنايا كما كنشوفوا من الصفر ماشيه ماشيه ماشيه، ها انت هاد الشكل هذا، هاد الشكل اللي رسمناه دابا الكحل، الوغ كيتعاود هذا كيتعاود مطلق بحال من هاد البوان هذا، وهذا كيتعاود نفس الشكل كيتعاود. دونك هاد المسافه هذه هي كتسمى تي لا بيريود. الوغ هاد المسافه هذه من هنايا جينا، الوغ هذه كتسمى تي، كتسمى البيريود. سي بيان. الوغ ثاني فرق ان هذا كيكون بيريوديك. الوغ سي بيان. الوغ قلنا ان هذا شكون هذا هو لا كورون كونتيني، وهذا لا كورون التيرناتيف اللي كندرسو دابا. سي بيان. إذا كان بيريوديك يعني كاين عنده واحد البيريود، يعني انه نورمالمون عنده لا فريكونس. كنعرفوا ان لا فريكونس كتساوي ان سور تي، ياك لأن هذا البيريود دونك راه عندها لا فريكونس. يعني هذا كيكون عنده واحد لا فريكونس، كيكون القيمه ديالو هو هذا صفر. هذه الوحده ديال هذاك الفريكونس. بالنسبه لا كورون كونتيني كيكون عنده لا فريكونس ايكال زيرو. سي بيان. هذا الفرق الثاني. نشوفوا دابا الفرق الرابع. الفرق الرابع هو هذا كيكون بولاريتي. يعني بولاريتي اش كنعني بولاريتي؟ يعني انه الا جينا نشوفوا هنايا بولاريتي يعني انه البلوس خاصو يدخل في البلوس والموان ما نقلبوهمش، صافي ما كيتقلبش. دونك هنايا الا جينا نشوفوا بحال هكا الوغ هنا بلوس وهنا موان. الوغ هنايا كيكون عندنا بلوس وهنا موان ما كيتقلبوش، مي امبوسيبل تقلبوهم. صافي بالنسبه لو كورون كونتيني. اما بالنسبه لهذا تقدر تقلبهم، كنديروا بالاشاره هكا، يقدر يكون هنا بلوس موان هنايا موان بلوس، ما كاينش مشكل قلب بلوس قلب موان بحال صافي. الوغ هذا فرق مهم هذايا بالنسبه لو كورون كونتيني لا كورون التيرناتيف. دابا شفنا الفرق، يعني ان التعريف ديال لو كورون التيرناتيف. لو كورون التيرناتيف سي ان كورون كي فاريابل دون لا طون، يعني انه متغير دون لا طون. صافي. اي بيريوديك كما كنشوفوا هنا كيمشي وكيعاود بيريوديك ان بولاريتي. صافي يعني ماشي بولاريتي، لان هذا ماشي بولاريتي يعني انها نقدر نقولوا بلوس موان موان بلوس، يعني نقدروا نقلبوهم بالاشارات ماشي مهم. سي بيان. يعني خاصنا نركزوا ثلاثه د الحاجات. شكون هي انه فاريابل، صافي، وخاصنا البيريوديك اي التيرناتيف. شكون كنعنيو بالتيرناتيف؟ التيرناتيف يعني انه التير، يعني انه بحال قلتي انه كيطلع ويعاود يهبط، فهمتي؟ بحال هكا اكزومبل، ها هو طلع وها هو عاوتاني ها هو طلع وها هو
ها هو طلع ها هو هبط، هذا كيعني بالالتيرناتيف ديالنا. سي بيان. الوغ دابا شفنا لا ديفينيسيون اون جينيرال بالنسبه لو كورون التيرناتيف الى كورون كونتينيو. سي بيان. الوغ دابا نشوفو لي زيكزامبل ديال لو كورون التيرناتيف. الوغ نشوفو 3 اكزامبل. الوغ لوكزومبل الاول اللي عندنا هنايا لا كورون التيرناتيف سينيسويدال على شكل سينيسويدال. هادي راه كنا دارسينها كلشي عارف. الوغ سينيسويدال كيكون على شكل سينيسويدال، وهذا هو اللي غنخدمو عليه في الشابيتر اللي هنا. الشابيتر كما كتشوفوا لو كورون التيرناتيف اي سينيسويدال. لو كورون التيرناتيف اي سينيسويدال يعني كورون التيرناتيف سينيسويدال كيكون على هذا الشكل هذا. سي بيان. ولا كاين لو كورون التيرناتيف على شكل تريونغل على شكل مثلثي تريونغولير. صافي. لو كورون التيرناتيف تريونغولير. وكاين لو كورون التيرناتيف على شكل كاري كما كنشوفوا لو كورون التيرناتيف ريكتونغولير يعني على شكل لو كاري هنا كما كنشوفوا على شكل مربع. كما كنشوفوا انه هذا التيرناتيف. علاش؟ لانه كياخذ واحد القيمه كيمشي واحد القيمه كيوصل هنا وكيهبط. فهمتي؟ كيعاود نفس الحاجه وكيطلع، وعاود ثاني هنا يمشي وكيهبط، كيطلع كيهبط ويطلع. هذا كيتسمى التيرناتيف. سي بيان. دابا فهمنا اليوتيوب اللي عندنا هنايا غادي نركزو على لو كورون التيرناتيف سينوسويدال. سي بيان. نركزو على لو كورون التيرناتيف سينوسويدال. سي بيان. لا طونسيون سينوسويدال. لا طونسيون سينوسويدال كتكتب في دو تي كتساوي في ام سينوس دبليو تي بلس في اوميغا تي بلس في اوميغا تي بلس في. سي بيان. كتبوها هنايا. قلنا ان لا طونسيون سينوسويدال كتكتب على شكل في دو تي. كاين اللي كيقول لها يو دو تي اكسيتيرا. الرموز ماشي مهم، مي في دو ام على حسب البروف. في دو تي كتساوي في دو ام. كاين اللي كيرمز لها في ام في زيرو. سي بيان. في ام راهي في زيرو. سينوس اوميغا تي بلس في. سي بيان. كاين اللي كيخدم بالسينوس، كاين اللي كيخدم بالكوسينيس، يعني انها كيكون على شكل في دو تي كتساوي لنا في ام كوس دبليو اوميغا تي بلس في. سي بيان. يعني ان راه بحال الكوس بحال السينوس. علاش بحال الكوس بحال السينوس؟ حيت نقدروا نحولوا من الكوس للسينوس سي سامبلومون. كنزيد واحد بي سور 2 ولا كنقصوا بي سور 2 باش اننا نحصلوا على الكوس ولا السينوس. سي بيان. هاد البارتي نرجعوا لها كيفاش كنحولوا اكسيتيرا على ساهل. يعني السينوس هي نقص لها بي سور 2 بي سور 2 باش تعطينا كوس. الوغ نقدروا نشوفوا لا كورون سينوسويدال. لا كورون سينوسويدال كيتكتب على شكل اي دو تي كيساوي لنا اي ماكس ولا اي زيرو. هنا اي ماكس ولا اي زيرو سينوس دبليو تي بلس اوميغا تي بلس في. صافي. ونقدروا نكتبوها على شكل هكا اي دو تي كتساوي لنا اي زيرو ولا اي ماكس راه بحال بحال كوس دبليو اوميغا تي بلس في. سي بيان. الوغ كما قلنا انه نقدروا نحولوا من سينوس لكوسينيس. يعني انت راه بالنسبه للسينوس راه بحال الكوسينيس. فهمتي؟ راه الا بغينا نبدلو الى يجينا اكزومبل بحال هكا سينوس ياك دبليو تي اوميغا تي بلس في. بغينا نحولوها للكوس. اشنو غنديرو باش نحولوها للكوس؟ نقصوا لها بي سور 2 يعني كتساوي لنا كوس دبليو تي بلس في ناقص بي سور 2. بي سور 2 هو هي 90 درجة. صافي. اكزومبل غندير شي اكزومبل بسيط. اكزومبل. الوغ عندنا السينوس بحال هكا السينوس نقولوا اوميغا تي بلس هاد في هذه كتكون واحد اونغيلير زاوية عندها واحد القيمة. دونك حنا نقولوا اكزومبل القيمة ديال هذا هو 40. صافي. 22. سي بيان. القيمة ديال 40 بغينا نحولوها. هو عطانا البروف السينوس، حنا خدامين بالكوس. انا فاهم الكور بالكوس، يعني نقدروا نحولوها للكوس ونخدموا عليها. الا جينا نحولوها للكوس يعني هذه شنو كتساوي لنا؟ هذه كتساوي لنا كوس اوميغا تي بلس 40 ناقص 90 ياك. يعني كتساوي لنا كوس اوميغا تي ناقص شحال تعطينا 40 يعني 60 50 تعطينا 50. حنا حولناها من
سينوس كوسينوس نفس الحاجه. الا كنتي انت فاهم الكور فاهمو بالكوس بالسينوس وعطاك الكوس، اش كدير؟ الكوس هو عاطيك الكوس في تي بلس الفا صافي. الوغ انت بغيت تحولها للسينوس، يعني كتساوي لنا سينوس تي بلس الفا بلس بي سور دو. هنايا باش تحولها للسينوس كتزيد بي سور دو، هنا باش تحولها للكوسينوس كتنقص بي سور دو. سي بيان، هذا خاص تكون ضابطهم. دونك انت الا كنتي فاهم الكور بدلات، هو ديما في ليكزام كيبدل لك. هو الا كان كيفهم لكم بالسينوس كيبغي يخربقكم كيعطيكم في ليكزامبل الكوس. الوغ نتايا خاص تكون طونامبي اكزاكتومون كنتي فاهم انت بالسينوس ولا بالكوس، حولهم صافي زيد بي سور دو نقص بي سور دو وصافي. وانت فاهم هادشي مزيان. الوغ دابا اون جينيرال كي كيتكتب لنا كيما كنشوفو لا طونسيون سينوسويدال لا كونتوسويدال اون جينيرال كي كيتكتب ا سينوس اوميغا تي بلس في. سي بيان. الوغ عندنا في هاد ليكزومبل هي في ام، و عندنا في هاد ليكزومبل هي اي ام. هاد في ام و ام اش كيتسمى؟ كيتسمى امبليتود سي سامبلومون امبليتود دو سينيال، امبليتود دو سينيال. يعني لو فالور افيكاس ديالو كيساوي لنا جي در جوج فوا لو فالور افيكاس. غنشوفو دابا شويه نشوفو سي كوا سا لو فالور افيكاس. صافي. اوميغا بليزاسيون يعني انه واحد الراديان بار سكون، كيكون الوحده ديالو الراديان بار سكون كتسمى بليزاسيون. الوغ وكتكون اوميغا كتساوي لنا دي دو بي فوا اف، و اف كاش كتساوي 1 سور تي، يعني نقدروا نكتبوها هذه على شكل كتساوي لنا دي دو بي سور تي كار اف ايكال 1 سور تي. صافي. لا فاز وهو وهي لا فاز دو سينيال دو لاوريجين كتكون بوحده ديالو بالراديان. بالنسبه لهادي راديان بار سكوند هنا راديان. سيمي. الوغ هاد لافاز غنشوفو الحصه الجايه كيفاش كنخدمو، ندير واحد بيس اكزومبل، واحد التمرين كيفاش كنخدمو كيفاش نلقاو هاد لافاز اكسيتيرا. الوغ دابا نشوفو فالور افيكاس. لو فالور افيكاس كنكتبوهم هنايا سي سامبلومون ثاني. الوغ هنايا لو فالور افيكاس فالور هاد لو فالور افيكاس خاصكم ضابطينهم مزيان. لو فالور افيكاس كنرمزولو بهاد الشكل هذا اي افيكاس، كنرمزولو بحال هكا اي افيكاس. يقدر يكون بحال هكا، يقدر يكون بالنسبه لو كورون ولا بالنسبه لو طونسيون بحال بحال. الوغ لو كورون شنو كيساوي لنا؟ اون جينيرال كيساوي لنا هاد العلاقه هذا كيساوي لنا لو غاسين ديال 1 سور تي بيان على لي زانتيغرال ديال تي 0 من تي ريزيك 0 ل تي. الوغ اي او كاري دي دو تي. صافي. عقلوا عليا 1 سور تي انتيغرال ديال من تي ل 0 ديال اي او كاري دي دو تي. هنا الا كانت عندك اي كتعوضها اي او كاري، عندك في كتعوضها عندك بحال هكا او افيكاس. شحال كتساوي الناتج ديال 1 سور تي، كلشي كيبقى هو هذاك 0 تي. يعني هنا كان عندك اي درتي اي، هنا او دير او، هنا او او كاري طونسيون، هنا كان طونسيون ديال طونسيون، هنا كان الكورون ديال الكورون على دي دو تي. صافي. الوغ سي بيان. هنايا هادي شنو كتساوي؟ هادي اللي حسبتوها غتلقاوها كتساوي اي ماكس. اي ماكس شكون هي؟ امبليتود. لو امبليتود ها هي لو امبليتود دو سينيال، لو امبليتود دو سينيال اي ماكس مقسومه على جذر جوج. صافي. هي امبليتود اي ماكس على جذر جوج. صافي. ولا وبالنسبه لهذه حتى هي كتساوي لنا اي ماكس على جذر جوج. لو امبليتود بالنسبه للطونسيون على جذر جوج. دونك تحفظ هاد البارتي هذه هي اللي مهمه، هذه هي اللي كتحط خاص تكون. هو كيعطيك القيمه، اما كيعطيك اي ماكس ولا اي افيكاس، وكيقول لك جبدها، كيقول لك جبد اي ماكس ولا جبد لنا اي افيكاس، كيقول لك جبد وحده فيهم. اما الا عطاك القيمه ديال هذه كدير هذه مقسومه على جذر جوج وتلقى هذه. صافي. عطاك القيمه هذه كتضربها في جذر جوج باش تلقى اي ماكس. سي سامبلومون هادو خاصكم ضابطهم. سي. دابا نشوفوا لا فالور انستونطاني دو I de t et U de t. Le valeur instantanée. Bon, maintenant la valeur
la valeur instantanée, de I de T et U de T. Là, حيت خدامين في لا كونطونسيون صافي. الوغ لو فالور افيكاس عندنا حنا اي دو تي نورمالمون ها هي كنشدو هادي كنعاودوها هنايا اي دو تي اي دي تي ولا في دو تي راه بحال بحال كتساوي لنا في ام. شحال كتساوي لنا في ام؟ هاهي في ام كتساوي لنا هادي الا ضربناها في هنايا كتساوي لنا جي در جوج فوا لا طونسيون افيكاس فوا سينوس دبل في تي بلس اوميغا صافي. اوميغا وهادي سي. الوغ شنو قلنا هنا؟ قلنا ان اي افيكاس كتساوي لنا اي ماكس سيغ مقسوم على جي در جوج، يعني ان اي ماكس ياك لو امبليتيد كيساوي لنا جي در دو فوا اي افيكاس ياك دابا. وقلنا ان اي ماكس فهو كيساوي لنا جي در جوج على اي افيكاس ياك. هاد جي در جوج ضربناه هنا اكزاكتومون كيما شفنا في لا غولاسيون اللي قلنا عليها. دونك حنايا بلاصه هاد اي ماكس ها هي هادو في ماكس عوضنا بهاد القيمه هادي جي در جوج اي افيكاس كما كنشوفوا هنايا. حتى بالنسبه لاي دو تي كتساوي لنا جي در دو اي افيكاس فوا سينوس اوميغا تي بلس في دو سي بيان. الوغ هما في التمارين اكزاكتومون كيعطيك هاد لو فالور هادي ياك لو فالور انستونطاني. هادو هو كيتسموا لو فالور انستونطاني بالنسبه لاي و يو سي بيان. هادو هما كيتعطاو في ليكزيرسيس وانت كتحسب على حساب السيركوي اللي عطيك كدير لا دو اون لا دو. هادشي غنشوفوه اكزاكتومون في الحصه الجايه ان شاء الله في لو كور الجاي باش ندخلو اكزاكتومون للكور. الوغ نتمنى لكم حد موفق في الدراسه ديالكم. نتمنى لكم فهمتوا هاد الانتروداكسيون وهاد التعريف بالنسبه لو كون التيرناتيف اي سينوسويدال. نتمنى لكم حد موفق في الدراسه ديالكم.